الحمد لله رب العالمين، الفريق الوطني في مأمن، النتائج موجودة، لاعبين موجودين، هذا كاع مش مشكل، هذا محطوط على جهة، اللي يجي ما عنده ما دخلو، أمور ماشية، يتكلم في أمور ك gestionnaire، il met les moyens، il met le paquet، mais حاجة راهي باينة ما عندك ما تدخل فيها.